عليكم السلام احبتي، اهلا وسهلا بكم في برنامجكم العظات القرانيه، وهذه الحلقه رقم 1066. ونحن في كتاب المبادئ الحقيقيه للشريعه الاسلاميه، المبدا الخامس السلام، ونتحدث عن الصحابه المستضعفين في المدينه بعد الهجره. طبعا ما عادوش مستضعفين، لما هاجروا اصبحوا متمتعين بالمساواه ومتمتعين بكونهم اعضاء في دوله ومحترمين وحريه دينيه. عايز تعبد الله وحده، عايز تعبد اصنام، انت حر. اهم شيء حريه المواطنه، او كما يقال في عصرنا الدين لله والوطن للجميع. الدين لله يحكم فيه يوم القيامه فيما يختلف فيه البشر، اما الوطن فلنا جميعا على قدم المساواه المطلقه، والحريه الدينيه حريه مطلقه للجميع. لكن ايه المهم بقى؟ احنا في دوله، هذه الدوله الاسلاميه هي عباره عن واحه من الامن والامان وسط محيط من التقاتل. الأعراب والعربان وكذا وكذا، يعني أيام العرب وحرب مش عارف إيه وحرب مش عارف إيه وكوليب ومش عارف إيه، الكلام ده كله كان موجود ومن تراث العرب. كانت المدينة بقى واحة من الأمن والأمان، لكن هي محاطة بهذا، وواحة أيضا من الأمن والأمان بدين مختلف، وهي واحة مستقرة. يعني الجزيرة العربية في ذلك الوقت كانت عبارة عن فيها شوية 3 4 مدن حواضر زي مكة، المدينة، الطائف، ما اعرفش ايه، لكن كل الصحراء ديت يسكنها أناس بدو رحل أعراب. وضع المدينة وضع ثابت بيجعلها هدف مستهدفة من كل الجهات الأصلية، الشمال والجنوب والشرق والغرب. يعني إذا ممكن إن هو أي حد يجي لها يزحف لها بالليل، وتصبحوا الصبح يلاقوا إن هم محاطين بجيش جاي. فوضع أمني فورنبل، يعني مخترق وصعب قوي. فلا بد إن هم يحافظوا على نفسهم. بالتالي حتى إن هم حاجة تانية، يعني إن ممكن حد يجي يقول لك أنا أسلمت يا أخوان، أهلا وسهلا، تعال اتفضل، ويكون جاي جاسوس. فالوضع الفورنبل ده او الوضع الضعيف ده يستلزم بقى حاجات كثيره جدا. يستلزم ان يكون هناك جهاز امني، ويستلزم ان يكون هناك بقى يعني جواسيس للدوله ديت، الدوله الاسلاميه في البلاد الثانيه، يبعتوا لهم يقول لهم هيجوا لكم كذا كذا الى اخره. وبيستلزم ايضا شيء مهم جدا اللي هو كلمه انفروا، يعني ان انت تطلع من المدينه تحارب قبل ما يجي لك العدو ويقتحم عليك بلدك. يعني تروح تقابله في الصحراء لكي تحمي نفسك، بتشد جيش في المدينه وبتطلع انت بجيش تقابل، عشان خاطر ما يبقاش الخطر عليك، مش تحارب جوه بيتك. وده طبعا يعني حاجه عسكريه معروفه. احنا تحدثنا بقى عن الآية يا الذين آمنوا جاءكم مهاجرات فامتحنوهن، اللي هو الامتحان الأمني. لكن احنا هنا هنشير لحاجة مهمة جدا وغفلت عنها كتب السيرة، ان قريش بعد لما أقيمت دولة للنبي، يبدو ان ده كان مش في اعتقادهم او مش في نظرهم، يعني ان هو ان النبي هينجح وان يقيم دولة، لكن نجح وأقام دولة وعمل إخاء بين المهاجرين والأنصار، وعمل عقد بينه وبين اليهود اللي هم موجودين في الدفاع عن المدينة إلى آخره. ابتدت قريش تبعت حملات حربية تهاجم النبي والمسلمين المؤمنين في داخل المدينة. وده اللي ربنا سبحانه وتعالى صفر العظيم قال سبحانه وتعالى ولا يزالون يقاتلونكم حتى يردوكم عن دينكم إن استطاعوا. يعني هم حددوهم يحاربوكم. وفي الوقت ده كان المؤمنين مأمورين بكف اليد، ما تحاربش. ليه؟ انت تحارب ازاي وانت ما انتش مدرب على الحرب؟ اذا لابد ان تستعد الاول. فنزل بقى الاستعداد العسكري، وأعدوا لهم ما استطعتم من قوة ومن رباط الخيل
ترهبون به عدو الله وعدوكم وآخرين من دونهم لا تعلمونهم الله يعلمهم وما تنفقوا من شيء في سبيل الله فلكم وانتم لا تظلمون. بعد كده وإن جنحوا للسلم فاجنح له وتوكل على الله إنه هو السميع العليم. الحاجة المهمة هنا بقى إن الاستعداد العسكري في الدولة الإسلامية اللي هي قائمة على السلام ليس للاعتداء، هو إعداد عسكري للسلام. قال لك وعدوا ما استطعتم من قوة برباط الخيل ترهبون. الإرهاب، كلمة المصطلح الإرهاب مش هو الإرهاب بتاع اليمن اللي بيقول لك العمليات الإرهابية التورست والتوريزم والحاجات دي والكلام. ترهبون يعني اللي هو الردع. يعني أنت لما تكون دولة إسلامية مسالمة وضعيفة أي واحد هيستقوى عليك وهيجي يهاجمك، ما أنت طبعا فولنربل ضعيف، فهيهجم عليك. يبقى يهجم عليك، هو هيخسر ناس وهو هيقتل منك آلاف وآلاف وآلاف. لما تكون دولة قوية ومسالم فهيخاف، هيرتدع، هتصيبه الرهبة من انه يهجم عليك، فبالتالي مش هيهجم عليك، بالتالي هيحقن دمه ودم جيشه ويحقن دمك انت وجيشك ايضا. فهنا بقى وعدوا له ما استطعتم من قوة ومن رباط الخيل ترهبون، ده معنى السلام. فأنت حين تكون مستعدا عسكريا هذا لإرهاب الواحد المعتدي اللي هو كان ممكن يتشجع بضعفك ويهجم عليك. فالاستعداد العسكري في الدولة الإسلامية هو لتحقيق السلام وليس للاعتداء على الجيران. أهلا وسهلا بكم أحبتي برنامجكم حصة القرآن وفكرة القرآن وموقع القرآن. لا تنسوا المشاركة بشير ولايك وعليكم السلام.